وانت في قمة نجاحك وقمة شهرتك وقمة مجدك، سهل جدا انك تسمع كلمة احبك من هذا وهذا وهلاك. عادية، امر طبيعي اصلا، لان مع هدوء البحر الكل فينا بحر وكلنا نجيد السباحة. لكن لما يبدأ الحزن يخطف بريق وجهك وابتسامتك تبدأ شوي تغيب، يأتي شخص ويقول لك مع انهيارك وضعفك وحزنك وألمك وتشتتك، أبقى أحبك، أحبك بلا سبب ولحبك أسباب. بل كنت أتصور مثلي مثل غيري أنك جميل، لكني ما هقيتك أنك بهذا الجمال وأنت حزين.